والصالحين غير الراية ولا مفهومنا. آمين يا رب العالمين. لا يصيبني إلا ما كتبت لي رضا منك بما قسمت لي. أنت وليي في الدنيا والآخرة. مقامنا هذا جبا كلنا أتاكه ولا هما إلا أردته ولا حالة إلا قضيتها ويسرها. هذا اللي مقام
साथ में ले आओ कि ऐसे अकेले करिए।
也是